الغدة الإسبانية من سلسلة روكامبول. تأليف بونسون دوترايل. ترجمة طانيوس عبده. الفصل 5. ولا بد لنا قبل الخوض في حديث باكارة أن نذكر شيئا من حكاية هذا الدوق الإسباني وفتاته لشدة علاقته بهذه الرواية، فنقول: كان هذا الدوق من عظماء الإسبان وأعظم أغنياء تلك البلاد، ولم يكن له وريث غير فتاة بارعة في الأدب والجمال، فكان يقدم بها كل عام وبامرأته إلى باريس، فيقيم فيها 6 أشهر ثم يعود إلى بلاده. وكان لهذا الدوق ابن أخ، أحدهما يدعى الدون بادر والثاني يدعى الدون جوزيف. ولما رأى أنه لم يرزقه الله مولودا ذكرا يرث اسمه النبيل، عزم على أن يزوج ابنته بابن أخيه الدوق كي ينحصر الإرث بالعائلة. وكان الدوق جوزيف يجيء معهم كل مرة إلى باريس ويزورهم في كل يوم، فكان الناس يتحدثون أنه هو الذي سيتزوج الصبية، غير أنه تعاقب على هذه الزيارات عامان، فجعل الناس يقولون إنه لا بد من حائل يحول دون هذا الزواج. فتهافت الخطاب على قصر الدوق، وكلهم من علية القوم وكبار النبلاء، ولكن الفتاة كانت ترد جميع خطابها وتعتذر بأنها لا تزال صغيرة ولا رغبة لها بالزواج. وكان الحائل بينهما مرض أخيه الدون بادر، فإنه كان عليلا منذ 4 أعوام، وقد أصيب بمرض غريب عضال عجز عنه الأطباء، وقنط الدوق من سلامته، فانصرف بآماله إلى ابن أخيه الدوق جوزيف، وأراد أن يزوجه ابنته بعد وفاة أخيه لأنه كان يحبه، إلا أن الفتاة كانت تكرهه لأنها كانت تحب أخاه، وكان كرهها له ظاهرا لم يخفى على عين روكامبول النفاذة، حتى إنها كانت إذا التقت في منزلها بروكامبول والدون جوزيف تظهر ميلها إلى روكامبول، وتنفر من ابن عمها بقدر ما تسمح لها قيود المجاملة وروابط النسب، ولولا حب أبيها له لما اقتصرت في النفور منه عند هذا الحد، فترجح لدى روكامبول أنها تحبه. وكان كلما حاول أن يكشفها بغرامه يستشير أندريا فيقول له: اصبر فإن الثمرة لم تنضج بعد، وإذا كانت تكره ابن عمها وتحبك كما تقول فلا بد أن يحملها كرهه وحبك إلى أن تكون البادئة في بثك هواها، وعند ذلك أجد لك حيلة لإقناع أبيها. فيمتثل روكامبول ويقتصر على مناجاتها بلغة العيون، وهي أنفذ رسول إلى القلوب. إلا أن نبوءة أندريا قد صدقت، فإنه لم يمضي على ذلك أسبوع كان روكامبول لا ينقطع في خلاله عن زيارة الدوق، حتى لقيه خادم الفتاة يوما وهو خارج من منزلها ودفع إليه رسالة، ففضها روكامبول فإذا هي من ابنة الدوق تدعوه فيها إلى التنكر عند منتصف الليل وموافاتها إلى حديقة القصر. من باب سري أرسلت إليه مفاتيحه، فأخذ روكامبول الرسالة وأسرع إلى أندريا وهو يكاد يطير من الفرح وأخبره بشأنها، فقال له بعد أن تأمل مليا وكان يخاطبه بالكتابة: ليس هذا اللقاء لقاء غرام، فإن مثل ابنة الدوق لا تدعوك إليها عند انتصاف الليل إلا لأمر خطير، ومن هنا ستبدأ روايتك، فاحرص على أن تظهر أمامها بمظاهر كبار النبلاء، واحذر من أن تبذر منك بادرة أو أن يدفعك غرور الصبا إلى المجاهرة بما لا يستحب، فإن عظماء الإسبان شديدو التمسك بالشرف، ولهم فيه كثير من التقاليد، فلا يغفرون زلة. فاتعظ روكامبول بمواعظ أستاذه، وغادره إلى النادي الذي يجتمع فيه بأصحابه، حتى إذا دنا الأجل المضروب ذهب إلى منزله السري فتنكر وانطلق إلى الحديقة، ففتح بابها بمفتاحه وجعل يمشي تحت أشجارها مشية السارق، حتى بصر بها جالسة تنتظره على مقعد من الرخام في ظل شجرة، فتعارف وجلس بالقرب منها وجعل يكلمها بملء الاحترام. وبعد أن اعتذرت له بصوتها الرخيم عن الخطة التي سلكتها معه واجتماعها به في منتصف الليل في خلوة سرية، قالت له: إني لم أفعل ما فعلت إلا لثقتي بنبلك، وقد دعتني هذه الثقة إلى أن أعتمد عليك في أمر جلل، فهل تكون موضع ثقتي؟ بل سأكون من أخلص خدمك. إذن خذ هذه الأوراق
فقد كتبت فيها تاريخ أسرتي وبعض حوادثها، فمتى وقفت عليها وتمعنت بها تعود إلي لأخبرك بما أريد منك. ثم أعطته الأوراق، فتناولها روكمبول قائلا: ومتى تأمريني أن أعود إليك؟ غدا في مثل هذه الساعة. أين نجتمع؟ في هذا المكان. وقبل روكمبول يدها ثم انحنى أمامها بملء الاحترام وخرج، فانطلق مسرعا إلى منزله السري، فخلع ثياب التنكر وذهب إلى قصره، وصعد إلى الغرفة التي ينام فيها أندريا، فأيقظه وأخبره بما كان، وقال: اسمع كي أتلو عليك هذه الأوراق. وجعل يقرأ عليه جميع ما كتبته الغادة الإسبانية. وكانت خلاصة هذه الأوراق إن الفتاة أظهرت فيها أخلاق أبيها، وعزمه على أن تبقى ألقابه وأمواله منحصرة في أسرته، ولهذا فقد أرادت تزويجها بالدون بادرو شقيق الدون جوزيف. ثم ذكرت أنها تهوى ابن عمها هذا، وأنه مريض منذ 4 أعوام. وهنا أخذت تقص حكاية غريبة، محصلها أن الدون جوزيف حسد أخاه الدون بادرو على خطبته لها وقرب تمتعه بأموال أبيها، فاتفق مع بدوية يهواها اسمها فاطمة، فدست السم لأخيه في الطعام، فأصيب على إثره بهذا الداء العيائي. وقد ذكرت كيف وقفت على الدسيسة فقالت إنها كانت جالسة في ليلة اشتد حرها تحت شجرة في حديقة قصر أبيها في إسبانيا، وبينما هي تستنشق النسيم من حفيف الأوراق، إذ سمعت صوت الدون جوزيف وفاطمة يتحدثان في تلك الحديقة دون أن يرياها بشأن هذا السم وبدء أعراضه. فكانت تقول له فاطمة: طب نفسا، إن أخاك قد يعيش 4 أعوام، ولكنه يعيش عليلا وتزداد علته في كل يوم إلى أن يتلاشى. فارتاعت الفتاة مما سمعت وأسرعت إلى ابن عمها، إلا أن الدون جوزيف حين رآها وعلم أنها سمعت حديثه مع فاطمة انفرد بها وقص عليها قصة أفظع من هذه، وهي أن أباها الدوق قتل أخاه أي والد الدون جوزيف قتلا سريا، وأن أباها لا يريد أن يزوجها بابن أخيه إلا ترضية له عما فعله بأبيه. ثم قال لها: إنك إذا بحت بسري بحت أنا بسر أبيك، فاختاري بين الفضيحتين. ومما جاء في هذه الأوراق أن الدون بادرو حين رأى نفسه عليلا وأن الأطباء عجزوا عن شفائه، التمس من عمه أن يزوج ابنته لأخيه الدون جوزيف، فأجابه الدوق إلى هذا الملتمس. وكان بينه وبين ابنته نزاع شديد أسفر عن اضطرار الفتاة إلى قبول الدون جوزيف زوجا لها بعد وفاة أخيه، وهي تعلل نفسها بأن تجد مخرجا لها من هذا الزواج الشائن، إلى أن علمت أخيرا بأن بادر أصبح في حالة النزاع، وأنه لم يعد لها مناص من الزواج بهذا القاتل، فاتجأت إلى المركز دي شمري، وهي تؤمل أن يجد لها وسيلة تنقذها مما هي فيه. هذا ملخص لأوراق الغادة الإسبانية، وكان روكمبول يتلوها معجبا بهذه الأسرار، وأندريا يصغي إليه أشد الإصغاء، حتى إذا أتم تلاوتها سأله: ماذا ترى؟ فكتب على اللوح الحجري يجيب: أرى أنه يجب أن تقصر اهتمامك على اقتفاء أثر الدون جوزيف والتربص له في كل مكان حتى تقف على جميع أسراره، فلا بد أن تكون حياته محاطة بالأسرار، وما تتمكنت من الوقوف على شيء منها أسرع إلي وأخبرني. وماذا أجيب الفتاة بعد تلاوة الأوراق؟ اذهب إليها غدا في الوقت المعين، وأظهر لها أنك أهل لكتمان سرها وجدير بإعانتها، وانهج معها أحسن مناهج الاحترام. فودعه روكمبول وولج إلى غرفته ونام نوم المطمئن. وفي الليلة التالية ذهب في الأجل المضروب إلى الحديقة، فلقيها تنتظره، فبدأ معها بخطاب طويل أظهر لها فيه تأثره من مصابها وإكراه أبيها لها على زواجها برجل سفاك قاتل، ثم وعدها بأن ينقذها منه في أقرب حين. فأجفلت الفتاة وقالت: ألعلك تريد قتله بالمبارزة؟ فتنهد روكمبول وأجاب: أمجنون أنا فأقدم على قتله بمبارزة يتضح أمرها لجميع الناس فتقصني عنك؟ فتبسمت الفتاة وقالت: إني إذا كنت الآن بإخلاصي أحسن فتاة، فسأكون أحسن امرأة إذا نجوت من هذا القاتل. اطمئني يا سيدتي،
فلا يمر أسبوعان حتى يلقى جزاءه وتصبحين حرة مطلقة من عهود أبيك. وإنما توغل بهذا الوعد لشدة ركونه إلى السير في اليم واعتماده على قريحته الجهنمية، ثم قبل يدها باحترام وودعها وانصرف. أما هذا الدون جوزيف فقد كان من دهاة الرجال، وكان عاشقا لامرأتين، إحداهما فاطمة النورية، وهي التي شاركته في تسميم شقيقه، وقد أتى بها من إسبانيا إلى باريس، فأقامها في بيت محتجب في أحد الشوارع الحقيرة، وحصرها فيه لغيرته عليها، بل لحذره من أن تختلط بالناس فتفشي سره. وكانت توافقه على هذا الاحتجاب لشدة شغفها به، فإنها لم يدفعها إلى مشاركته بالجريمة غير الحب، فكان يذهب إليها كل ليلة متنكرا في الساعة 10، فيقيم عندها إلى منتصف الليل، وقد عين لخدمتها عبدا أسودا وعجوزا، فكان هذان الخادمان رقيبين عليها. أما المرأة الثانية فقد كانت من بنات الهوى، وهي محظية لأحد الأغنياء الروسيين، وقد اضطر هذا الفتى إلى السفر 3 أشهر، وسمعت بإسراف الدون جوزيف وفرط ثروته وشدة دهائه، فأرادت أن تقتنصه بالخدعة، واحتالت عليه حيلة غريبة، وهي أنها كتبت إليه كتابا دون توقيع قالت له فيه إن امرأة شريفة مشغوفة به تريد أن تحذر أيضا من أن يعرف منزلها، فإذا أحب أن يأتي إليها معصوب العينين فلينتظر في شارع عينته له، إلى أن يوافيه خادمها الذي يعرفه فيأتي به إليها. فلما وقف الدون جوزيف على هذا الكتاب هاج به شوق غريب إلى معرفة هذه المرأة، فقبل بشروطها وذهب إليها معصوب العينين، فلما تقابل رأى من جمالها وأدبها ودلائل انشغافها به ما أدهشه، ثم زاد ميلا إليها حين أخبرته أنها زوجة كونت روسي شديد الغيرة شرس الطباع، وأنه جاء بها من بلاده إلى فرنسا، وهي بها منذ زمن طويل دون أن تتمكن من معرفة أسرة من أسرها لفرط احتجابها وغيرة زوجها. ثم لفقت له حديثا طويلا أخبرته فيه أنها رأته في الأوبرا عدة مرات، وأنها علقت به وعرفت اسمه من وصيفتها، فما زالت صابرة على هواه إلى أن سافر زوجها حديثا، فكتبت إليه هذا الكتاب. وكان من أمره أنه عشقها عشقا مبرحا نسي بعده حبه لفاطمة، ولكنه لبث يزور فاطمة متنكرا كل ليلة، ويزور عشيقته الأخرى معصوب العينين، ويختلف إلى ابنة عمه في النهار لوثوقه بأنها ستكون امرأته بعد موت أخيه الذي كانت ترد الأخبار عنه في كل بريد، مشيرة إلى أنه أصبح على وشك الموت. ونعود الآن إلى روكمبول، فلقد تقدم لنا القول إن أندريا أشار عليه بمراقبة جوزيف، فامتثل لنصيحته وخرج في تلك الليلة إلى منزله السري، فتنكر وذهب إلى منزل الدوق الإسباني، فكمن له عند الباب في الزمن الذي يخرج فيه، ولم يطل انتظاره حتى رأى الدون جوزيف خارجا من المنزل وهو يمشي مطرق الرأس، فاقتفى أثره وجعل يتبعه إلى أن دخل إلى منزل، وكان هذا المنزل خاصا بالدون جوزيف. فصبر روكمبول وهو لا يعرف أنه منزله نحو نصف ساعة، إلى أن رآه خرج منه وقد غير زيه فلبس ملابس العمال، ووضع قبعة كبيرة على رأسه سترت بعض وجهه، غير أنه لم يخفى على روكمبول وقال في نفسه: لقد صدق أندريا، فإن حياة هذا الرجل مكتنفة بالأسرار، فلأتعقبه. وما زال يسيران وكلاهما متنكر بزي يستر حقيقته عن العيون، حتى بلغ الدون جوزيف إلى منزل في شارع حقير، فأخذ مفتاحا من جيبه وفتح به باب المنزل، ثم ولج إليه من دهليز طويل، فقال روكمبول: لا شك أن له خليلة في هذا المنزل يغار عليها. وأقام يتخطر ذهابا وإيابا في ذلك الشارع وهو يراقب الباب، إلى أن عيل صبره وانتصف الليل، وعند ذلك سمع صرير المفتاح في قفل الباب، فرأى الدون جوزيف خارجا منه، وسمع صوت فتاة تودعه أطف وداع، فقال روكمبول في نفسه: إن الليل قد انتصف وهو عائد لا شك إلى منزله، فلأدعه يذهب في شأنه ولأفحص هذا البيت. ثم دنا من المنزل، فقرأ نمرته وجعل يرود في أكنافه حتى علم جميع ما ينبغي أن يعلمه، ثم عاد إلى أندريا وأخبره بكل شيء،
وتلقن منه التعليمات اللازمة. إذا أعجبك المحتوى اضغط زر الإعجاب، ولا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد.